درسنا اليوم مثل ما وعدناكم يوم أمس خاص بالصورة التي توضع في الزر أو في الأيقونة الصغيرة الموجودة ضمن البرنامج. نحن لدينا في مجلد البي عدة صور تم تصميمها لكنها خاصة PMP. فإذا هذه الصور مستخدم منها عدة خيارات. نحن الآن سوف نستخدم الصورة التي هي 021. 021 هي عملية الخروج من البرنامج، ويوجد عدة صور هي عملية الرجوع، ويوجد صور الأوكي عند عملية الحفظ للمادة الجديدة وللمستعيد الجديد. فإذا نحن لدينا صورة 021. إذا المستخدم أراد أن يغير هذه الصورة إلى أيقونة أخرى يستطيع أن يضع صورة أخرى لكن بامتداد PMP وبرقم 021. لكي نستعرض البرنامج ونرى السطر البرمجي الذي ذهب وأخذ هذه الصورة. نحن الآن لدينا في إقلاع البرنامج لدينا هذه الأيقونة الموجودة في زاوية البرنامج الخاصة بالصورة. لندخل إلى الأسطر البرمجية ونرى بالAlt F11 ما هو الأمر الذي تم إعطاءه للزر الذي رقمه 214. فإذا نحن الآن هنا في 214 هذا هو زر 214 أخذ من المتغير ج11. نلاحظ أن ج11 أخذ الامتداد الذي هو البي ثم مجلد ICO والصورة PMP التي هي 021. بهذه الحالة أن هذا الزر أخذ هذه الصورة وانتهى الموضوع. عند إقلاع النموذج هذه الأيقونة تأخذ هذه الصورة. الفكرة مشابهة لدرس يوم أمس، أحببت أن يكون لها درس منفصل لكي يكون استفادة بعملية البحث على المستقبل لجميع المستخدمين. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله في فكرة جديدة.